السلام عليكم. كنت حابب اتكلم على موضوع اسلام الشهاب ان هو مرضيش يسلم على اللاعب الاسرائيلي في اخر الماتش، وازاي كل واحد بيحلل الموقف من وجهة نظره الخاصة. يعني في ناس بتقولك ان هو مادام مش عايز يعترف بالكيان الصهيوني ان هو ما كانش يخش اللعب اصلا، او كان ينسحب من الاولمبياد. اول ما عرف ان في واحد اسرائيلي، في واحد قالك تاني لا هو ما كانش يلعب المباراة دي بالذات، في واحد تاني يقولك لا هو كان المفروض انه يسلم اتباعا للبروتوكول بتاع اللعبة. هو احنا بنتكلم فيه دلوقتي ان هو في تضارب كتير في الاراء، لكن الراجل صاحب الموقف نفسه اللي كان فيه محدش يعرف ايه اللي كان بيدور في دماغه ساعتها وخلاه يفكر بالاسلوب ده. يعني مثلا الناس اللي هي بنشوفها على الفيسبوك بتقول don't judge me you don't know my story، نفس الشيء الراجل ده. هو طيب، اسأل نفسك لو انت كنت مكان اسلام الشهابي كنت هتعمل ايه؟ الرد كان من ناس كتير جدا متضارب. يعني في واحد بيقول انا لو كنت مكانه ما كنتش عرفت اعمل ايه. آه، اسرائيل دولة بيننا وبينها صراعات كتير، بغض النظر عن الشو الاعلامي ان هو ما بيبينش الحقائق كاملة. طب ما نبص على الناحية التانية، على أمريكا، البنتين من أمريكا اللي هم رفضوا يسلموا على البنت الروسية. ليه الموضوع موسعش قوي ومحدش يتكلم عليه؟ طب ما ده مرضش يسلم ودول مرضوش يسلموا، طب ليه ده احنا كبرنا الموضوع وهولناه واحنا اللي بنهوله على نفسنا، في حين ان ما حدش يتكلم عن الموضوع؟ يعني احنا مثلا ما عملناش البنات من امريكا اللي احنا عملناه في الراجل المصري. أم، اسرائيل بالنسبة لنا غير اي دولة تانية، فالراجل ده وهو داخل يلعب يمكن كان عنده ان هو عايز حتى ينول جزء من الانتصار على اسرائيل بما انها متقدمة عننا في كل حاجة، ف... ومش عارفين نعمل معاه اي حاجة، فقال يمكن ينتصر، يمكن يحس ان هو عمل حاجة لبلده او لدينه او للعروبة او حتى كان في حبة تعاطف مع الفلسطينيين واللي بيتعمل فيهم من اليهود ومن اسرائيل، وان هم احتلوا بلدهم وخدوا بلدهم وكل يوم بيعملوا فيهم مجازر قد كده. والاعلام باصص في حتة تانية. مش عايز اتكلم في الوجهة السياسية او المنظور السياسي، بس انا اللي بتكلم عليه حاجة واحدة بس دلوقتي. الراجل ده اتحط في موقف وكان لازم ان هو يتصرف. اساء التصرف او احسن التصرف، في ناس بتقول ان الكلام ده سليم، في ناس بتقول ان الكلام ده غلط. انت لو كنت مكانه او انت لو كنت مكانه كنت هتتصرف ازاي؟ يمكن كنت عملت موقف اسوأ من اللي هو عمله، يمكن كنت عرفت تتصرفي، محدش يعرف حاجة زي كده. بس احنا بنتكلم فيه، بلاش نحكم على الناس واحنا ما نعرفش هما كانوا بيفكروا في ايه ساعتها. الاتحاد ما اتدخلش في حاجه زي كده ليه؟ المدرب بتاعه ما اتدخلش في حاجه زي كده ليه؟ الناس الاول، في ناس بتقولك طب هو اتحاد الاتحاد الوات ايفر بقى بتاع الرياضه اللي عندنا في مصر هنا، ما دام عرف ان في واحد اسرائيلي في الموضوع ما قالوش ما تلعبش الماتش ليه؟ يعني ليه حطينا الصورة كلها على الإسلام وطلعناه إن هو غلطان وعرينا قدام الميديا العالمية وإحنا طلعنا صغيرين قدام العالم، في حين إن اتنين من أمريكا عملوا نفس الموقف ومحدش اتكلم عنهم؟ الله أعلم اتعمل عليهم إيه بره، بس إحنا اللي صغرنا نفسنا قدام نفسنا. هسأل سؤال تاني بعيد عن الموضوع تماما. لو إحنا دلوقتي قلنا إن في واحد ابنه بيموت في المستشفى ومعهوش تكاليف العلاج بتاعته، فاضطر إنه يسرق أو ياخد رشوة، في ناس تقول لك معذور، ابنه هيموت قدامه وخايف عليه فاضطر ان هو يرتشي عشان او يسرق عشان يعالج ابنه عشان ما كانش عنده حلول تانية. في ناس تقول لك لا، ده غلط، ده حرام، ده ما ينفعش، ده ما يصحش، او اي منطلق اذا كان منطلق ديني او اخلاقي او ايه المنطلق اللي انت بتتكلم عنه. في ناس هتقول انك ده غلط ما تجيش جنبه، في ناس تقول لك معلش ما هو ده موقف واتفرض عليه اضطر ان هو يتعامل معاه، نفس الشيء. بس ده مش معناه ان احنا نستسهل الغلط،
ان احنا نقول بقى خلاص ما هو ما كانش لاقي حل فشرب خمرة، ما كانش لاقي ما كانش عارف يعمل ايه في الموضوع، فحب ان هو يهدي من روعه او يهدي من تفكيره فشرب مخدرات عشان يقدر يستوعب الموضوع، او راح يعمل يعني. ده موقف اتحط فيه، اضطر ان هو يتعامل معاه ايا كان بقى هو كان صح او غلط. ما يبقاش موقف او ان احنا بنقول بقى خلاص ما دام هو كان في موقف وغلط فخلاص احنا نسهل الغلط في حتة تانية. دي حاجة ودي حاجة تانية، بس احنا بنتكلم فيه نبطل هري شوية، نبطل يعني. لو انا جيت دلوقتي وقلت في بني ادم مثلا انا شايف ان هو غلط قدامي، انا شايف الموقف ده بالنسبة لي غلط، افضل اتكلم عليه وانا لسن عليه واتريق عليه واشهر بيه، في حين هو يمكن يكون الله اعلم هو اللي اتعمل فيه ده او الموقف اللي هو عمله ده كان ليه. فنراعي ان احنا ما ننتقدش او ما نحكمش على الناس واحنا مش عارفين هما في الموقف ده عملوا ازاي. يمكن هو عمل كده مثلا وكان ناوي يسلم ما قدرش يسلم، ما نعرفش. انت ما كنتش مكانه، انت ما تقدرش تحكم عليه. السلام عليكم.